والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. حسبك الإدغام عند الجميع والإخفاء ما شاء الله. الله يحفظه على صوت. عبد الله كم عمرك ما شاء الله؟ هو 11 سنين بس باكستاني ما أعرف كلام العربي. ولدك هذا ولدك؟ نعم. ابنك ها؟ نعم. ما شاء الله. الله يسلمك. الله يسلمك. ما شاء الله نشوفه أحد المشايخ والدعاة. جزاكم الله خير. أكثر من جهة الأخلاقيات. الله يسلمك. الله يبارك فيك. شكرا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لم استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن